السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا اخواتي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل ما ابدأ الفيلم يا ريت تنزلوا تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، ويلا بينا. يبدأ فيلمنا بساحر اسمه ليلى وهو واقف على المسرح وبيقدم عرض سحر، وبيجي له راجل من رجالته عشان يقول له ان الاجتماع جاهز، فبيمشي ليلى وبيسيب الست الغلبانة دي متعلقة في الهوا، وبيروح الاجتماع اللي هو عامله لتنفيذ خطته، وبتكون خطته هي سرقة البنوك الهندية يوم 31 مارس، وبيسمي الخطة باسم تاوس، وبيطلع سكينة ويقتل الراجل ده، ولما سألوه بتقتله ليه قال لهم انه عميل من الانتربول، والفلاشة دي عليها كل المعلومات. وده بابلو بطل فيلمنا، وبيكون رايح يقدم على وظيفة جديدة، وبنعرف ان الوظيفة هي تنظيم الدخول لكباريه. استغفر الله العظيم يا رب، استغفر الله العظيم، انا حزين. وبتحصل خناقة بينه وبين الزباين فبيضربوه، وهو ما بيكونش قادر يدافع عن نفسه، وبيروح على البيت وامه بتعرف ان هو اتخانق، وبتغضب منه وبتتخانق معاه وبتقول له انا قايله لك تبعد عن المشاكل بدل ما يجي يوم وتموت فيه وتسيبني وحيدة. فبيعتذر لها ويقول لها انا مش هسيبك لوحدك ابدا، وانا هعيش زي ما طلبت مني وهبعد عن المشاكل، بس انا ذنبي ايه ان الشخص ده هاجمني؟ فبترد عليه وبتقول له قلب الام زي الجبل وبتكسر زي المرايه بالظبط، وبتتحمل اي الم لكن ما تتحملش خدش واحد في ابنها. فبيبوس دماغها ويقول لها ما تزعليش يا امي، على العموم انا سبت الوظيفه دي ولقيت وظيفه جديده. وتاني يوم بيصحى من النوم ينادي على امه بس مش بيلاقيها، وبتكون سايبه له رساله على الواتس بتقول له فيها ما تقلقش عليا، انا مسافره للهند وما قلتلكش لانك هتمنعني من السفر. ودي عنايه اختي ليلى، وبتكون نازله من العربيه الفخمه دي رايحه شركتها. يا رب وعدني انا وعزيزي المشاهد بفرده بس منها. المهم بتشوف بابلو وبتنادي عليه وهو مش سامعها، وبتجري وراه وبتشده من قفاه وبتقول له انت مش سامعني؟ قال لها انا اسف انت غلطت في العنوان، انا اسمي ارجي مش بابلو. بس هي مش مصدقاه، وبتقول له ان في علامه في ظهر بابلو، بيقلع هدومك اتاكد. وفعلا بيقلع هدومه بس ما بيلاقوش العلامه، فبتتحرج وبترشه بالميه وبيمشي ويسيبها، وبيركب العجله بتاعته وبيتحول وبيكون حرفوش في السواقه. ايه يا ابن العظمه دي كلها؟ المهم بيوصل البيت وبيكون غضبان جدا، وبيفضل يكسر في الحيطه لحد ما بيطلع منها موبايل، وبيتصل بظابط وبنعرف انه عميل سر للمخابرات الهنديه، وبيقول له ان انكشف وممكن يوصلوا له في اي وقت. فبيقول له الظابط ما تقلقش هم اتقبض عليهم، وواحد مسجون في الصين وواحد في مصر وواحد في روسيا، وبيظهر كل واحد في دوله فعلا لكن مش في السجن، وبنكتشف ان الظابط ده خاين. يا كلب يا خسيس اسفخس. وبيكلمهم كلهم مكالمه واحده بيقول لهم عندي ليكوا خبر مهم، انا لقيت بابلو وهو مستخبي دلوقتي في يورك. وبنرجع بالزمن سنتين وبيكون في اجتماع للحكومه الهنديه وبيتكلموا فيها عن ليلى وخطته، وبيقول لهم الظابط خان ادوني فرصه اسبوع واحد وانا هلاقي حل. وهنا بيطلب من المساعد بتاعه انه يجيب له بابلو، وبيعرفه ان بابلو مش سهل وبيوصف له مدى صعوبته. وبنعرف ان بابلو هاكر محترف جدا، وبيبعت رساله للحكومه بيقول لهم فيها انتوا بتدوروا عليا وانا مستنيكم هنا. فبيضحك الظابط خان وبيروح البيت فبيلاقي بابلو مستنيه، فبيقول له الظابط خان دورنا عليك كتير. قال له مهما تدور عليه مش هتلاقيني غير بالحظ. قال له الظابط خان تقبل تشتغل معانا لصالح البلد؟ رد بابلو وقال له لا انا بحب الشغل الحر. قال له الظابط خان انت عندك جرايم كتير ويا تشتغل معانا يا اما هسجنك، ولو هربت هجيبك حتى لو كنت في قبر. بابلو قال له انا لسه قايل لك من سنتين مش هتلاقيني غير بالحظ، وسابه ومشي. وبيروح لصاحبه يحكي له، وصاحبه بيقول له ايه اللي انت عملته ده؟ انت ورطت نفسك. وبتظهر عنايه وهي بتتخانق مع صاحبها، وبتقول له انا ممكن الاقي 100 زيك واقدر ابوس اي شاب دلوقتي. وبتروح ناحيه بابلو وبتبوسه وبتديله فلوس حق البوسه وبتسيبه وتمشي، لكن بابلو بيشدها ويبوسها وبيرجع لها فلوسها وفوقها ربيه مكسب، وبتعجب بيه جدا. وبتروح له بيته وبتشوفه في المرايه بس هو مش بيكون اخد باله غير لما صاحبه جاله، وبتاخده عنايه تعرفه على اخوها ليلى. وبنكتشف انه متفق مع الظابط خان على انه هيوقع عنايه في حبه علشان يقرب من ليلى. فبيقول له الظابط خان هتلعب بمشاعر البت علشان تامن مستقبلك؟ قال له انا قلب حجر يا عم انت مالك. وبنرجع لبابلو وهو واقف مع ليلى وبيتعرفوا على بعض، وبابلو بيقول له انا عايز اشتغل معاك. ليلى قال له انت لسه متعرف على اختي وعايز تشتغل معايا بالسرعه دي؟ انت مين اللي بعدك؟ اكيد الظابط خان. فبيستغرب بابلو جدا. وبنيجي للحاضر وواحد بيخبط على بابلو وبيقول له انا من طرف داغ، وبيدخله بابلو. وبابلو بيحضر شنطته وبيقول له ثانيه وخارج، بس الراجل بيكون عايز يقتله. وبتيجي عنايه بتضرب الراجل على دماغه وبتنقذ بابلو، وبيفوق الراجل ويضرب نار على بابلو بس ما بيقدرش يصيبه. وبيتجنن الراجل وبيمسك خشب وبيفضل يضرب في بابلو، لكن بابلو بيقدر يتفادى جميع الضربات الا الضربه دي، وبيضرب نار تاني على بابلو ولكن بابلو بيقدر يتفادى الطلقات الا الطلقه دي، وبينط من الشباك. وبتجيله عنايه بعربيه لامبورجيني. يا رب انا مش عايز العربيه دي، انا عايز توك توك افسح العيال ذهابا وايابا. المهم عنايه مش بتبقى عايزه تركبه الا لما يعترف لها انه بابلو، وبيكون الراجل لسه بيضرب عليه نار، وفعلا بيقول لها انا يا ست بابلو الحقيني بقى الله يخرب بيتك. فبتقف
بيقف وبيركب من شباك العربيه وبتاخده على بيتها وبتحضر كاسين، بس بترمي الكاس بتاعها في وشه وبتتخانق معاه وبتقول له انت كنت فين السنين اللي فاتت. وبيسمعوا صوت الباب بيخبط وإناية بتقول له ما تقلقش ده الدكتور اللي هيطلع لك الرصاصه. وبتجري تفتح الباب بس بيلاقوا نفس الراجل اللي بيطاردهم وبيقدر يمسك بابلو من ورا الباب، ولكن إناية بترش عليه كفرسول انت شايفاني دبانه يا بنتي. بيكسر الباب وبيضربوا عليهم نار فبيهربوا من الشباك وبينزلوا يلاقوا دول انتوا بتعملوا ايه هو ده وقته. وبينزلوا الجراج وبيفتكروا انهم هربوا بس بيسمعوا صوت عربيات وبيكونوا عايزين يخبطوهم لكن ما بيقدروش وبيقدروا العصابه يحوطوهم. وبتقول إناية لبابلو اضربهم، قال لها اضرب كل دول انت شايفاني رامبو. قالت له لا جيت ليه وبتسيبه وتمشي. فبيمسكها الراجل ده وبيضربها قلم جامد جدا وبيقول له واحد من رجالته اقتلها وبيولع سيجاره. فبيلاقي واحد من رجالته جاي له طاير وبيجي واحد من الناحيه التانيه في نفس الطياره وبيغضب بابلو وبيقول له ما كانش ينفع تضرب بنت. وبتحصل بينهم خناقه وبيضرب اتنين منهم وبيركبوا عربياتهم تاني وبيحاولوا يخبطوهم، لكن هو بكل ذكاء واحترافيه بيشتتهم وبيخلي كل العربيات تدخل في بعض. وبيروح الراجل لليلى وليلى بينيموا نوم مغناطيسي وبيقول لباقي رجالته بابلو هرب منه بسهوله عشان كده هقتله. وبيجي الضابط الخاين وبيقول لليلى اديني فرصه وانا هجيب لك بابلو لحد عندك. فبيرد عليه ليلى ويقول له قدامك يومين بس وفي اليوم الثالث مش هتبقى موجود. وبيعد ل3 والراجل اللي نايم مغناطيسي بيرمي نفسه من فوق العماره. وبيروح بابلو للدكتوره علشان تطلع له الطلقه والدكتوره بتطلع صاروخ نووي من بتوع كوريا الشماليه. وبيفضل بابلو متنح لها وإناية بتكون غيران وبتجيب الدكتوره حقنه التيران دي وتديها له وبتخرج منه الطلقه وإناية بيغمى عليها من المنظر. وبتفوق إناية مش بتلاقي بابلو ولما بتسال عليه الدكتوره بتقول لها انه في حفله جنبنا وبتروح له إناية بيغنوا ويرقصوا مع بعض في وسط شويه الاشباح دول. وبتيجي العصابه للمكان اللي كانوا فيه وبيخلصوا على كل الممرضين وبيوصلوا الحفله بيشوفهم بابلو وبياخد إناية ويهرب. وهم في القطر بيحصل انفجار في عربيه السواق وبيدخل عليه الضابط الخاين ومعاه راجلين بس بيقدر بابلو انه يخلص عليهم وبيرمي الضابط من شباك القطر. وبينزل بابلو هو وإناية فبيلاقي العصابه كلها مستنياه فبيقول له فرد من العصابه بندور عليك من زمان بس في الاخر قدرنا نوصل لك برضه. اكيد بتسال نفسك وصلنا لك ازاي. ضحك بابلو وقال له انتوا ما وصلتوليش انا اللي جبتكم هنا. واخد شنطه إناية وطلع منها شريحه تعقم وقال لهم يعني انتوا بغبائكم هتعرفوا الشريحه دي وانا مش هعرفها. فبيهجموا عليه وبدا بابلو يضرب فيهم واحد واحد لحد ما جاله ده وبيرفعه بالمسدس. فبتجري عليه إناية وتقف قدامه فبيقول له الراجل ده استسلم بدل ما اقتلها. وبيطلع بابلو الخنجر ده وبيحطه على رقبه إناية وقال له نزل انت سلاحك بدل ما انا اللي اخلص عليه انا قلبي ميت وعاملها. فبتستغرب إناية وبيجي الراجلين دول وبيقولوا له نزل سلاحك ما تتجننش دي اختي ليلى. وبياخد طلقه في دماغه وبيكون ليلى اللي قتله وبيطلع خنجر ويفضل يضرب فيه وهو بيقول له عايز تقتل اختي. وبتكون اخته شايفاه ومستغربه وبيضربوا بابلو ضربه قويه فبيفقد الوعي وبيفوق يلاقي نفسه مربوط في القطر. وليلى بيقول له ابويا كان بيشتغل في سيرك وكان بيديني السكينه وكان واثق جدا في تصويبي وانا كنت عايز اشوفه خايف فغيرت تصويبي ووقتها خاف جدا وانا كنت مستمتع. وبيصوب حبه سكاكين مع بعض ناحيه بابلو لكن بابلو ما كانش خايف. قال لهم ليلى ما ظهرش عليه الخوف هاتوه. ومشى ليلى قدامهم وفجاه بيلف ليلى وبيرمي على بابلو حاجه ولكن بابلو بيقدر يمسكها. فبيفتح ايده بيلاقي فتيل قنبله وبيبص حواليه على الارض بيلاقي مزرعه قنابل وبينفجروا وهو في وسطهم. وبياخد ليلى اخته وبيمشي وبيقول لها شفت الخاين كان عايز يقتلك. وبتظهر ام بابلو وهي بتدعي له وبنرجع لمكان الانفجار وبنسمع صوت رنه موبايل وبيطلع بابلو من تحت الانقاض صاخ سليم وبيكون المتصل امه وبتقول له رنيت عليك كتير كنت فين. قال لها كنت بحاول اطلع بترول بس ما عرفتش. قالت له انا قدامي 10 ايام واجيلك. قال لها وانا اكون خلصت. قالت له خلصت ايه بالظبط. قال لها لا ما تشغليش بالك ورمى الموبايل. وبيظهر ليلى في المقابر هو ورجالته بيودعوا بابلو وبيقول له ليلى في 31 مارس هننفذ خطتنا وانت مش هتبقى موجود. وبتكون الخطه هي سرقه البنوك الهنديه. وبيمشي ليلى ورجالته وبتفضل إناية تعيط وبيكون بابلو واقف بيراقبها. وبعد فتره بسيطه بيظهر بابلو قدام إناية وبتفتكره شبح لكن هو بيبوسها علشان تتاكد انه عايش. فبتضربه وتقول له انت كل شويه تختفي وقلبي يوجعني هو انا بكام قلبي يا ابني. قال لها اهدي انا هقول لك على السر اللي مخبيه عنك من زمان. وبنرجع تاني للماضي وبيكون ليلى اخد بابلو يعرفه على رجالته وبيديله لاب وبيقول له عايز جميع المعلومات عن الضابط خان. فبيحاول بابلو فك الشفره ولكن بيفشل وبيقوم الضابط ده ويرفع عليه المسدس وبيقول له ليلى قدامك 60 ثانيه لفك الشفره ولكن بيفشل كذا مره وبيقدر في الاخر انه يفك الشفره. فبيقول له ليلى شوف عرض خان ايه وانا هدي لك 10 اضعاف. فبيوافق بابلو وبيروح يشتري اول عربيه ليه ولكن بتجيله مكالمه وبتيجي الشرطه تقبض عليه ويسالوه عن ليلى وبيعذبوه ويهددوه بالمسدس ده لكن هو مش بيعترف على ليلى. وبيظهر ان ليلى عامل له اختبار وقال له ليلى انت نجحت في كل الاختبارات اهلا بيك في عيلتنا. وبيبدا بابلو في الشغل وبيعمل تطبيقات والعاب يخترق بها جميع اجهزه الموبايل في الهند وبالفعل بينجح في كده. وبيروح على بيته فبيلاقي
بيلاقي الضابط خان مستنيه وبيقول له الضابط خان انت اتأثرت بسحر ليلى ومشيت في الطريق الغلط. فبابلو بيقول له سيبك من اللي انت فيه وتعالى انضم لينا وحياتك هتتغير. قال له الضابط خان ربك وحده اللي يقدر يغير الاحوال، وسابه ومشي. وهنا بيقول لعناية انا مشيت في الطريق الغلط بسبب طمعي، وبتقول له عناية انت واخويا انانيين، ما رحمتش اصدقائك ولا عيلتك ولا حتى امك. قال لها انا ما عنديش انا كنت عايز ابقى غني علشان اشتري بيت لاصدقائي. وهنا بيكون موظفين من البنك بيكلموا الست دي وعايزينها تدفع قسط القرض، فبيسمعهم بابلو وبيروح يفهم الموضوع. فالموظف بيقول له هي اخدت قرض وما بتدفعش، وبيكون الموظف مفكر ان بابلو ابنها، بس بابلو بيقول له هي مش امي ولا انا ابنها. فبيقول له الموظف خلاص سيبنا اشوف شغل، وبيدخل يقول لها تدفعي ولا نعريكوا قدام الناس. فبيغضب بابلو وبيفضل يضرب فيه لحد ما بتوقفه الست وبتحكي له عن اللي حصل، وهو ان جوزها كان نفسه في مشروع وجاب قرض من البنك وفجأة اختفت الفلوس من حساباتنا، والحكومة ما عرفتش تعمل لنا حاجة، وقالوا لنا ان هاكر اخترق الحسابات البنكية. وبيتضايق بابلو لانه السبب في ده، وبيسألها عن جوزها قالت له رمى نفسه من هنا. فبيتأثر بابلو وبيروح يصلي ويندم على اللي عمله، وبيروح يدفع القرض بتاع الست وقال لها انا هحقق مشروع جوزي، وبيقول لها الجنة تحت اقدام الامهات امنحين الجنة. ومن هنا بقى بيعتبر الست دي امه وهي بتعتبره ابنها. وبيروح للضابط خان وبيقول له انا غلطت غلط كبير ولازم اصلح الغلط ده، انا مش هقدر اعمل حاجة للبيوت اللي اتدمرت، بس ما عادش في بيوت هتتدمر تاني. وبيدخل بابلو معمل ليلى وبيبدأ في تغيير المعلومات علشان يبوظ خطة سرقة البنوك. وبيدخل عليه راجل ليلى وبيقول له انت ليه مغير واجهة الاجهزة؟ فبيقول له بابلو علشان اقدر اشوف الناس وهي بتشتغل. وبيستنى بابلو العد يخلص وبياخد الفلاشة، ولكن بتقع منه، وبيستنى الراجل يمشي وبياخدها ويخرج، ولكن بيكتشفوا ان في حاجة غلط حصلت وبيوقفوا بابلو. وبيجي الضابط خان بيقبض على كل الموجودين في المعمل ما عدا الراجل ده، وبيتصل بليلى يقول له على اللي حصل، وبيغضب ليلى وبيقول انا عملت له اختبارات كتير وعدى منها، ازاي قدر يخوني؟ وبتيجي ام بابلو الليلة وبتكون جايه تخطب عناية لبابلو، وبيقول لها انا موافق، اتصل ببابلو يجي بسرعه. وفعلا بتتصل بيه وبتقول له تعالى على بيت عناية بسرعه. وبيجي بابلو بسرعه البرق وبيرفعوا عليهم الاسلحه، وبابلو عامل فيها عبيط قدامهم، وبيرفع الراجل ده السلاح على ليلى، وبنكتشف ان بابلو مهدده بفيديوهات علشان يعمل كده. وبياخد بابلو امه وبيمشوا، وبيظهروا افراد العصابه وهم بيتقبض عليهم. وبيقول لعناية هي دي الحكايه كلها، واخوك ليه 3 شركاء، واحد في الصين وواحد في مصر وواحد في روسيا، ولو فضلوا عايشين هتحصل مجزره كبيره في الهند، ومش هيبقى موجود في الهند مكان الا لو فيه دم، وعشان كده لازم اخلص منه. وبالفعل راح لهم وبدا يضرب في رجالتهم وخلص عليهم كلهم واحد واحد. ولكن طريقه قتل اوداي كانت مختلفه، وهي انه بعت لبيته بلاي ستيشن فيه لعبه من صنعه، وكل ما ينضرب في اللعبه يضيق نفس اوداي، وبنته ومراته قعدوا يلعبوا لحد ما مات. وهنا ليلى بيكلم رجالته وبيقول لهم ام بابلو جايه المطار هاتوها لي، وبتكون عناية سامعاها وبتروح تقول لبابلو. وبيروح بابلو على المطار وبيتلهي مع الست دي وابنها، ورجاله ليلى بياخدوا امه، وبيجي له راجل يقول له امك عندنا تعالى معانا. وبالفعل بيروح فبيلاقي امه مع ليلى بتعلمه ازاي ده، وبيقول ليلى لبابلو النهارده خطوبتك وانا هخليها جنازتك. وبيطلب ليلى من ام بابلو تسيبهم لوحدهم شويه، بس هي مش بتمشي. فبيقول له ليلى انا ممكن انومك مغناطيسي. فبيقول له بابلو وماله انا اهو. فامه بتقف وسطهم. قال له ليلى هنيم امك. قال له مالكش دعوه بامي، لكن ما سمعش كلامه ونيم ام بابلو. بيقلق بابلو على امه جدا، بس بيرجع يضحك وبيقول لي ليلى كويس انك عملت كده عشان مش هقدر اقتلك قدام امي. وبيهجم بابلو عليه لكن رجاله ليلى بيوقفوه، فبيضربهم وبيجري على ليلى لكن بيخبط في ازاز ما كانش شايفه، فبيكسر الازاز وليلى بيجيب له رجاله بسيوف. وبيفضل بابلو يتفادى السيوف شمال ويمين وفوق وتحت لحد ما اكتشف انهم سحر من ليلى. وبيدخل ليلى اوضه تانية وبيدخل بابلو وراه، وبيلاقي احجار لعبه الشطرنج، وليلى بيخليهم يهاجموه وبابلو مش قادر عليهم. ليلى بيرمي عليه ستاره فبيلاقي نفسه في مكان تاني، وبيجي له رجاله تاني بس بابلو بيقدر يضربهم كلهم، وليلى بيفضل يلعبوا من تحت الستاير بسحره. وبيكون ليلى قدام العد التنازلي للعمليه، وبيكتشف بابلو ان كل ده شغل سحر ليلى عامله، وبيكسر عليه الباب وبيقول له مستواك قليل قوي يا ليلى، وبيهجم عليه لكن رجالته بيمسكوا بابلو، بس بابلو بيضربهم وبيخلص عليهم. وبيجري على الكمبيوتر عشان يوقف العد، وبيجي رجاله تانية يمنعوه لكن بيضربهم، وامه بتفوق ومش عايزها تشوفه في الوضع ده، فبيخلص عليهم بسرعه وبيقف قدام ليلى وهو بيستنى العد التنازلي. وبعد ما بيخلص العد بيظهر فيديو لأميتاب باتشان وهو بيقول انا سيدك واسم الامبراطور. وبنرجع لبابلو وهو كان بيوقف العد وكان نجح بالفعل، وبيتصدم ليلى وبيفضل يكسر في الحاجه بتاعته، وبيربطوا بابلو في الترابيزه وبيسيبه في وسط الانابل ويمشي، وبيموت ليلى. وهنا بينتهي فيلمنا. لو عجبك الفيلم ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس، ولو عملت شير يبقى انت عملت الصح بزياده. سلام.